من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الشيخ الأعظم رحمة الله عليه ذكر فصولا للبحث عندما وصل إلى البحث عن أصالة البراءة، وهذه الفصول نشأت من تشقيقات البحث، حيث قسم الشبهة إلى قسمين: إلى شبهة حكمية وشبهة موضوعية. ومن جهة أخرى الشبهة الحكمية تارة ينشأ الاشتباه فيها من فقد النص، وأخرى من إجماله، وثالثة من تعارض النصين. فتصبح الشقوق كم؟ 4: 3 للشبهة الحكمية، 1 للموضوعية. ومن جهة ثالثة الشبهة في الحكم الإلزامي إما تحريمية وإما وجوبية، ليكون جميع صور البحث ترتقي إلى كم؟ إلى 8 أو إلى 8. واضح هذا الكلام؟ أنه 4 ضرب 2 تصبح 8. فلأجل ذلك عقد فصولا 8 للبحث، بينما المصنف عقد في مبحث البراءة فصلا واحدا لا غير. وفي التعليقة أشار إلى سبب اختلافه عن الشيخ الأعظم، وخلاصة ما يمكن أن يقال أن البحث عن الشبهة الموضوعية بحث استطرادي خارج عن علم الأصول، لما عرفت مرارا من أن المسألة الأصولية ما تقع في طريق استنباط الحكم الفرعي الكلي. واضح الكلام؟ فإذا وبهذا يخرج صورتان. ليش صورتان؟ شبهة موضوعية وجوبية، وشبهة موضوعية تحريم. وينحصر البحث
في الشبهة الحكمية. ويرى المصنف رحمة الله عليه أنه لا فرق بين الشبهتين إلا من ناحية وجود أدلة خاصة لكل شبهة مع اشتراكهما في أدلة عامة. وبعبارة أخرى، أدلة البراءة في الشبهتين التحريمية والوجوبية تصنف إلى أصناف ثلاثة. الصنف الأول الأدلة المشتركة بين الشبهتين، كآية نفي العذاب وحديث ماذا؟ الرفع. الآية وما كنا معذبين لو تمت تتم في كلا شبهتين. حديث الرفع لو تم يتم في كلا الشبهتين. هذا الصنف الأول المشترك. الصنف الثاني المختص بالشبهة التحريمية، من قبيل حديث الإطلاق. حديث الإطلاق ماذا يقول؟ كل شيء مطلق حتى يرد فيه نهي. فإذا الناظر إلى أي شبهة؟ إلى الشبهة التحريمية. الصنف الثالث المختص بالشبهة الوجوبية، كبعض الروايات الخاصة بلحاظ الأمثلة التي طبقت عليها. يعني ناقشنا فيها أم لم نناقش بحث آخر. يرى المصنف أن اختصاص الشبهتين بأدلة خاصة لا يستلزم أن نعقد لكل واحدة منهما فصلا على حدة، بل نبحث عنهما في فصل واحد ونأتي بالأدلة المشتركة والمختصة. واضح الكلام؟ إذا ما في داعي لبحث تارة عن الشبهة الوجوبية وأخرى عن الشبهة التحريمية. أما تشقيق الشبهة الحكمية إلى فصول ثلاثة، تارة بلحاظ فقد النص، وأخرى بلحاظ إجماله، وثالثة بلحاظ تعارض النصين. فباعتقاد المصنف
أن الجميع يرجع إلى عدم الدليل على تقدير وإلى عدم الدليل في البعض وخروج البعض عن محل النزاع على تقدير آخر. وعليه فلا نحتاج إلا إلى فصل واحد. التفت للعبارة، قلنا على تقدير يرجع الجميع إلى عدم الدليل، وعلى تقدير البعض يرجع إلى عدم الدليل والبعض يخرج عن محل نزاع. إذن كل البحث وين يدور؟ إنه إذا فقد الدليل تجري البراءة أو لا تجري. فما عندنا إلا فصل واحد. والوجه في هذا الترديد، ليش قلنا على تقدير كذا وعلى تقدير كذا؟ أما بلحاظ فقد النص وإجماله فعلى كل حال يصدق عدم الدليل في فقد النص أو فقد النص واضح عدم دليل. إجمالا في دليل لكن لا تستطيع أن تستفيد منه مجمل، فيصدق كأنه لا يوجد دليل. هذا في فقد النص وإجماله. أما في صورة تعارض النصين فيوجد مبنيان. الأول وهو خلاف المشهور، وحاصله أنه في صورة تعارض النصين نتوقف، وهذا يرجع إلى ماذا؟ إلى عدم الدليل. فيلحق بالأولين، يعني الفقد والإجمال. واضح؟ إذا قلنا نتوقف، إذا ماذا أفعل؟ تصل النوبة إلى الأصل العمل، فنبحث هل تجري البراءة أو لا تجري. هذا على هذا المبنى الذي هو خلاف المشهور. فإذا الجميع على هذا المبنى رجع ماذا؟ إلى عدم الدليل. والمبنى الثاني وهو مبنى المشهور، وحاصله أنه مع المرجح يكون الحجة هو الخبر الراجح، ومع عدمه نلتزم بالتخيير. وعلى كلا الحالتين لا موضوع للأصول العملية، فيخرج عن محل كلام. الأصول العملية موضوعها متى؟ فقد الدليل مع عدم الدليل. طيب إذا مع المرجح رجحنا هذا الخبر، إذا عندنا رواية لا تصل النوبة إلى الأصل العملي. ومع عدم المرجح قلنا بالتخيير، فعندك حجة تخييرية، الفقيه مخير بالأخذ لأحدهما، فلا تصل النوبة إلى البراء ولا إلى غيرها من الأصول العملي.
واضح معنى إذن كلامي؟ أنه على تقدير الجميع يرجع إلى فقد الدليل، وعلى تقدير البعض يرجع إلى فقد الدليل، والبعض يخرج عن محل الكلام. واضح هذا الكلام؟ وبهذا يتضح وجه اقتصار المصنف على بحث البراءة في ضمن فصل واحد. نعم، الاختلاف بين العلماء في الشبهة التحريمية أكثر من الاختلاف في الشبهة الوجوبية، ولكن هذا لا يقتضي تعدد فصول البحث. قبل أن ندخل في أدلة البراءة من الكتاب نشرح المقصود من الشبهة الوجوبية وتحريمية. في الشبهة الوجوبية لابد أن يكون الشك والتردد بين الوجوب وغير الحرمة، احترازا عن ماذا؟ عن دوران الأمر بين المحظورين الذي يبحث عنه في أصالة التخيير. وفي الشبهة التحريمية لابد أن يكون الدوران بين الحرمة وغير الوجوب للسبب نفسه. واضح هذا الكلام؟ نقرأ هذا المقدار. فصل: لو شك في وجوب شيء، أي في وجوبه أو ماذا؟ أو أنه غير حرام، أو شك في حرمة شيء، عدم تردده بين الحرمة والوجوب، ولم تنهض عليه حجة. هذا موضوع البراءة. جاز شرعا وعقلا ترك الأول وفعل الثاني، وكان مأمونا من عقوبة مخالفته. هنا يبدأ بالرد على الشيخ الأنصاري، سواء كان عدم نهوض الحجة لأجل فقد النص أو إجمال النص، إجماله بأن يتردد بين ماذا؟ واحتمال الكراهة أو الاستحباب، أن يكون مردد بين الحرمة والكراهة أو الوجوب والاستحباب، أو تعارض النصين فيما لم يثبت بينهما ترجيح، وقلنا بماذا؟ بالتوقف، لأنه هذا على الجميع يصدق أنه لا يوجد عندي حجة بناء على التوقف في مسألة تعارض النصين فيما لم يكن ترجيح في البين. وأما بناء على التخيير كما هو المشهور، أو مع وجود المرجح بناء على الترجيح، فلا مجال لأصالة البراءة ولا لغيرها، لا تصل النوبة إلى الأصول العملية لمكان وجود الحجة المعتبرة. ما هو الحجة المعتبرة مع التخيير؟ وهو أحد النصين كما لا يخفى، وقد استدل على ذلك بالأدلة الأربعة. بقية البحث اللي شرحناه موجود في الحاشية. الدليل الأول من الكتاب، وقد اقتصر الماتن رحمة الله عليه
على آية واحدة، وهي قوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الاستدلال بهذه الآية المباركة يتوقف على إثبات أمور ثلاثة. الأول أن لا تكون الآية ناظرة إلى نفي العذاب الأخروي، إلى نفي العذاب الدنيوي عن الأمم السابقة، إذ لو كانت ناظرة إلى ذلك فلا تنفع الأصول، لأن الأصولية بصدد البحث عن مؤمن للعقوبة الأخروية، والآية تكون ناظرة إلى عدم فعلية العذاب الدنيوي في الأمم السابقة قبل إرسال الرسول. واضح هذا الأمر؟ إذن لو كانت الآية عم تتكلم عن أنه في الأزمنة السابقة الله سبحانه وتعالى ما كان ينزل العذاب من صاعقة زلزال إلى آخره إلا بعد أن يبعث الرسول، تتكلم إذن عن العذاب الدنيوي، ونحن نتكلم عن أي عذاب، عن أي شيء، أن مع الجهل هناك مؤمن من العذاب، أي عذاب الأخروي. هذا الذي الأصولي بصدد البحث عنه. الأمر الثاني أن لا يكون لكلمة الرسول في الآية موضوعية، بل يكون كناية عن مطلق البيان، لكي تصدق مقولة الأصولي أن المكلف مع عدم البيان ومع عدم العلم لا يستحق العقاب. واضح الكلام هذا؟ أن لو كان الرسول له خصوصية أنه لا تنفع الأصولي، نحن أرسل لنا رسول. الكلام أنه حتى لو أرسل رسول ولكن لم يصل إلينا البيان الله لا يعذبنا، هذا مدعى الأصولي. فلو كان الرسول له موضوعية لا تصدق علينا، لأننا قد أرسل لنا رسول. الأمر الثالث أن تكون الآية بصدد نفي الاستحقاق لا نفي الفعلية. وذلك لأن الذي يدعيه الأصولي في قبال الأخبار أن المكلف الجاهل لا يستحق العقاب، والأخبار يدعي أنه
يستحق. فإذا كان النزاع في الاستحقاق وعدمه، فلو كانت الآية ناظرة إلى نفي فعلية العقاب، أن الجاهل لا يعاقب بالفعل، فإن نفي العقاب الفعلي قد يكون لأجل العفو بالاستغفار أو الشفاعة، ولا يلازم نفي الاستحقاق، فتكون الآية أجنبية عما نحن فيه. واضح هذا الكلام؟ فإذا لابد من إثبات هذه الأمور الثلاثة: أن الآية ليست ناظرة إلى الأمم السابقة لنفي العذاب الدنيوي عنهم. ثانيا، الرسول كناية عن مطلق البيان والعلم والحجة. ثالثا، أنها لنفي الاستحقاق وليست لنفي الفعلية. المصنف رحمة الله عليه لم يتعرض للأمرين الأولين، واقتصر في بحثه على الأمر الثالث. واضح الكلام؟ يعني نفترض الآن الأمر الأول والأمر الثاني ثابت. الأمر الأول ثابت كيف؟ لأنه صيغة وما كنا ليست للدلالة على الزمن الماضي، بل بالدلالة على أنه ليس من شأننا، ما ينبغي لنا. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم، وما كان الله متخذ المضلين عضدا، وما شابه ذلك من الصيغ الواردة في القرآن، مجرد عن الدلالة على الزمن الماضي، وإنما هي تنفي اللياقة، يعني لا يليق بمقامنا أن نفعل ذلك. هي ليست للدلالة على الزمن الماضي. أما الثاني فقد يثبت عن طريق أن هذا واضح، أن الرسول أخذ ككناية عن البيان والعلم، كما يقال لن أبرح هذا المكان حتى يؤذن المؤذن، لا خصوصية للمؤذن، وإنما هو كناية عن دخول وقت الصلاة. كذلك فيما نحن فيه. فالآن لنفترض أن الأمر الأول والأمر الثاني فرغنا فرغنا عنهما، فالكلام فعلا في الأمر الثالث. ولا بد من التعرض لهذا المطلب بطريقة يتضح أبعاد المسألة مع ما في كلمات القوم من إشكال. وفي المقام يوجد معركة بين أطراف 5. شوف هذه المعركة حرب عالمية بين أطراف 5. نبدأ من الأخباريين. الأخباري تعرض
لهذه الآية المباركة في رد دعوى الملازمة في قاعدة أن ما حكم به العقل حكم به الشرع. مش الأصول يدعي وجود هكذا قاعدة؟ كل ما حكم به العقل حكم به الشرع. أراد الأخباري أن ينفي هذه الملازمة فتمسك بالآية. وجه التمسك بها أن الآية نفت العذاب قبل بعث الرسول. نتساءل أنه قبل بعثة الرسول هل كان يوجد عند البشر عقل أم لا؟ شو رأيك؟ حتما كان يوجد. فهذا يعني أن عقولهم كانت تدرك قبح الظلم وحسن رد الوديعة والإحسان وما شاكل ذلك. كان في عقل فالعقل يدرك. فلو كانت قاعدة الملازمة ثابتة لكان ذلك يعني وجود الحكم الشرعي قبل ماذا؟ قبل بعثة الرسل. والحال أن الباري عز وجل يقول بأنه لا يعذب قبل بعثة الرسل لأنه لا يوجد حكم شرعي. فالحاصل أن الآية المباركة تبطل قاعدة الملازمة بين حكم العقل وحكم الشرع. طبعا واضح أن هذا الإشكال مبتني على أن نحافظ على موضوعية الرسول. أما لو جعلناه مطلقا فنقول في رسول قبل بعثة الأنبياء، في رسول وهو حكم العقل. التفتنا؟ لأن فالإشكال هم مبني على أن المقصود من الرسول ماذا؟ الرسول بالمعنى الاصطلاحي. فإذا واضح كيف صار رد الملازمة. أنت تقول في ملازمة، طيب قبل بعثة الرسول في عقل، فإذا العقل يدرك قبح الظلم. فإذا قلنا ما حكم به العقل حكم به الشرع، فإذا في حكم شرعي. فلو كان في حكم شرعي كان الله سبحانه وتعالى يعذب عليه. والحال أنه يقول قبل بعثة الأنبياء لا نعذب، فهذا يعني أنه لا يوجد حكم شرعي. فإذا لا يوجد حكم شرعي فلا يوجد ملازمة بين ما حكم به العقل وما حكم به الشرع. واضح المطلب؟ هذا الطرف الأول للنزاع. جاء الفاضل التوني رحمة الله عليه واعترض على الأخباريين بأن التمسك بهذه الآية غير صحيح لنفي قاعدة ملازمة. والسر في ذلك أن الآية
تنفي فعلية العذاب، لا استحقاق العذاب. وحينئذ لا تبطل قاعدة الملازمة، إذ معنى الآية أن الله تعالى لا يعاقب بالفعل إلا بعد بعثة الأنبياء. فقد يكون العبد قبل بعثة الأنبياء مستحقا لقاعدة الملازمة، لكن الله بلطفه ماذا؟ لم يعاقبه بالفعل. والحاصل أن رد الآية لقاعدة الملازمة يتوقف على كونها لنفي الاستحقاق، والحال أنها لنفي فعلي. هذا جواب من؟ الفاضل التوني. صار واضح؟ يعني الآن قبل بعثة الأنبياء نعم عقلي يدرك حسن رد الوديعة والشارع يحكم بالوجوب، والآية تقول لا أعاقب بالفعل لأني لا أستحق العقاب. الذي يتنافى مع قاعدة الملازمة هو نفي الاستحقاق، بينما الآية تنفي الفعل. هذا كلام الفاضل التوني. هذا الطرف الثاني. الطرف الثالث الميرزا القمي اعترض على الفاضل التوني بأنه وقع في تهافت. ليه؟ حيث إن الفاضل التوني في باب البراءة استدل بالآية، والاستدلال بالآية متوقف على كونها لأي شيء؟ لنفي. الاستدلال بالآية على البراءة متوقف على كونها لنفي الاستحقاق. وفي رد مقولة الأخبار بنى على أنها لنفي فعلي. واضح هذا الكلام؟ هذا إشكال الميرزا القمي على الفاضل التوني، أنك في باب البراءة استدليت بالآية على البراءة، وقد عرفنا في المقدمة قبل قليل أن الاستدلال بالآية على ماذا يتوقف؟ على نفي الاستحقاق. وفي بحثك مع الأخباريين في قاعدة الملازمة بنيت على أن الآية لنفي فعلي. تعال ارسوا على بر يوم هكذا يوم هكذا، ما يصير. هذا الطرف كم؟ الثالث. الطرف الرابع الشيخ الأعظم رحمة الله عليه، حيث أجاب عن إشكال الميرزا القمي. لرفع التهافت عن كلام الفاضل التوني بدعوى أن الفاضل التوني في الواقع يؤمن بأن الآية لنفي الفعلية، في مقابل من؟
الأخبار الذي يؤمن بكونها لنفي الاستحقاق. وبهذه العقيدة الواقعية رد عليهم في قاعدة الملازمة. بينما في بحث البراءة باعتبار أن الأخباري يؤمن بكون الآية لنفي الاستحقاق، ومع ذلك يقول بالاحتياط في الشبهة الحكمية، فناقشه الفاضل التوني على مبناه: إن كنت تؤمن بكون الآية لنفي الاستحقاق فتدل على ماذا؟ فتدل على البراءة. واضح هذا الكلام؟ هذا دفاع الشيخ الأعظم عن الفاضل التوني. هذا الطرف الرابع. الطرف الخامس خلينا نأجلها للغد إن شاء الله، فراجعوا هذه المطالب حتى غدا إن شاء الله نبدأ من الطرف الخامس مباشرة. واضح إذن الفاضل التوني في الواقع يعتقد أن الآية لنفي الفعلية، لذا رد عليهم في قاعدة الملازمة. طيب في البراءة مناقشته جدلية، لكون الخصم يؤمن أنها لنفي الاستحقاق، فهذه تنفع الأصولي في رد مدعى الاحتياط. إذا كانت لنفي الاستحقاق الآية تقول قبل بعث الرسول لا يوجد، لا يستحق العقاب، فلماذا تحتاط؟ واضح هذا الكلام؟ بقية البحث